كان يا ما كان في قرية صغيرة، كان يعيش فيها عجوز حكيم، كان معروفا على نطاق واسع بحكمته وروح الدعابة، وكان يحظى باحترام القرويين لحكمته وصفائه، وكان الناس من كل مكان يطلبون مشورته، وكان يرحب بهم دائما بابتسامة دافئة. في أحد الأيام وصلت شابة مضطربة إلى الحكيم بحثا عن إجابات لمخاوفها، وكان عقلها مليئا بالمخاوف بشأن مستقبلها، ولم تتمكن من العثور على السلام داخل نفسها. عندما اقتربت من المعلم العجوز كان قلبها المضطرب واضحا في عينيها، وتوسلت إلى المعلم بأنها مثقلة بالقلق، وقالت: يا سيدي، كيف يمكنني العثور على السعادة الحقيقية؟ استمع المعلم باهتمام، وأشار إليها بأن تجلس معه تحت ظل شجرة أزهار الكرز، وأمسك بفنجان وبدأ بلطف في صب الشاي فيه، ولكن عندما امتلأ الفنجان لم يتوقف، وبدأ الشاي بالانسكاب على الأرض. شاهدت الصبية انسكاب الشاي في حيرة من تصرفات المعلم، وقالت: سيدي، الكوب ممتلئ بالفعل، لماذا تصب المزيد من الشاي؟ لقد تم إهداره للتو. ابتسم المعلم وأجاب: عقلك مثل فنجان الشاي هذا، فهو بالفعل مملوء بالهموم والقلق والمخاوف، وأنت تبحثين عن إجابات دون إفساح المجال لها، تماما كما أن الفنجان لا يمكنه استيعاب المزيد من الشاي دون إفراغ البعض منه. يجب عليك خلق مساحة داخل نفسك لتجدي السعادة الحقيقية. استغرقت الصبية لحظة للتفكير في كلمات المعلم الحكيم، ثم سألت: ولكن كيف أفرغ عقلي من همومي؟ تبدو مخاوفي طاغية. توقف المعلم الحكيم لبعض الوقت مستمتعا بجمال المناطق المحيطة، ثم أشار نحو النهر الذي يتدفق بالقرب وقال: لاحظي الماء في النهر، فهو يتدفق دون عناء ولا يلتصق بأي شيء أبدا، فهو في حركة مستمرة يتكيف مع تقلبات النهر، بنفس الطريقة التي يجب عليك أن تتعلمي التدفق بها. الحياة تتقبل الأفراح والأحزان دون التشبث بها. أشرقت عيون الصبية بالفهم، وأدركت أن همومها ولدت منها ومن تعلقها بمقاومة التغيير. كان عليها أن تتخلى عن الارتباطات ومقاومة التغيير، وتحتضنها تماما مثلما أصبح التيار الذي يحتضن رحلتها. منذ ذلك اليوم فصاعدا أصبحت الصبية زائرا متكررا للمعلم العجوز. مع مرور كل يوم تخلصت من مخاوفها وهمومها، وتعلمت أن تعيش في الحاضر، وبدأ قلبها يمتلئ بالامتنان، واستقر داخلها إحساس جديد بالسلام. ترى في الحياة وفي حياتك، للعثور على السعادة الحقيقية والسلام الداخلي يجب على المرء أن يتعلم التخلص من المخاوف والارتباطات ومقاومة التغيير، فالحياة تدور حول التدفق والتغيير. استمر في المضي قدما بشكل طبيعي.
أي مقاومة لهذه العملية الطبيعية ستعيقك عن سعادتك وسلامك مع نفسك. تماما كما يجب إفراغ فنجان الشاي قبل إعادة ملئه، تحتاج عقولنا إلى خلق مساحة للمشاعر الإيجابية والتجارب الجديدة من خلال احتضان اللحظة الحالية والتدفق مع الحياة. يمكننا تنمية الامتنان والصفاء. الانفصال عن الارتباطات والرغبات يسمح للعقل بالعثور على الوضوح، مثلما أن إسقاط حجر في النهر يخلق تموجات تنشر أفعالنا واختياراتنا، فإن لها عواقبا بعيدة المدى. عندما تنهار الأشياء أو تبدأ في الشعور بالخوف والقلق، بدلاً من الشعور بأنك تحصل على نهاية مزعجة، أشعر بأنك محظوظ، لأنه فقط عندما ستشعر بالخوف ستكتسب فرصة للحصول على الشجاعة لتنمو. للحصول على حياة عظيمة يجب أن تكون حميمياً مع الخوف بطريقة حكيمة ورشيقة. عندما تشعر بالخوف، افعل ما يجب إنجازه بدلاً من الشعور بالاكتئاب أو الخوف من الخوف. اعتمد عليه وانظر إليه على أنه فرصة للتعلم والنمو حتى تصبح كل أحلامك حقيقة. إن السعي وراء المعرفة والوعي الذاتي هو مسعى خالد يتردد صداه عبر العصور. تذكر أن القلق لا يغير مجريات الأحداث، فافعل ما في وسعك واترك الأمور التي لا يمكنك التحكم فيها. اعتني بصحتك النفسية والبدنية، وابحث عن أنشطة تهدئة تساعدك في التحكم في التوتر. تنتهي هذه القصة، ولكن الرنين باق، شهادة على أصداء الحكمة. شكرا على المشاهدة.